بونجور ومرحبا بكم في لاشين ديالنا جيربوكس ماو. اليوم من العاصمه الفرنسيه باريس ومن لاتولي غونو ديال لي شانزليزي غنقدموا لكم واحد السياره حصريا اون اكسكلوزيفيتي اللي هي لا غونو كليو 5. هاد السياره هادي كما كتعرفوا لا جينيراسيون بريزيدونت ديالها نحس بزاف في المغرب وماشي غير في المغرب في العالم تقريبا، بحيث كانت كتكلاسا لا دوزيام من ناحيه لي فونت. دونك هاد السياره لا كليو 5 غنشوفوا اش تبدل بارابور لا كليو 4، شنو هما لي بلوس اللي جاو، شنو تزاد فيها، واش حسن ولا قل من الكليو 4. هادشي كله غنشوفوه في هاد لو كويك ريفيو. دونك غادي يكون خفيف ظريف، غنشوفوا فيه لا فواتور بروميير امبرسيون حتى نوصلوا ان شاء الله للمغرب ونديروا لكم ان ريفيو على حق الطريق. اوكي لا كليو 5 كلشي شافها سور انترنت. لا فواتور اللي خرجت لينا في لو صالون دو جنيف ديال 2019. هاد الطوموبيله هادي اللي بزاف ديال الناس لون كريتيكي قالوا لك فوالا هاد لا فواتور هادي ما كتشبه بزاف كليو 4، ما كاينش ان غون شونجمون. كاع الناس كاين بزاف ديال الناس اللي قالوا هادي راه سون روسي ديال كليو 4، ولكن تيقوا بي اون فوا كتوقف قدام لا فواتور كتجيكم كبيره بزاف، يعني كتحس بها ماشي بحال كليو 4. هذه كتحس بها بلوس كومباكت على انها اون سيتادين. كليو 4 كتشوف الا جيت تقارنها هي وهذه كتحس بها صغيره، هذه لا كتحس بها كبيره كومباكت. دونك نقولوا كتشبه اون ميغان 2 الكاسكيطه ولا الميغان 3. دونك هذا هو لا فاسافون ديالها. عاديه هاد لا كامونطر عاديه كنعرفوا عند غونو ايدونتيك ديال غونو. عندنا هاد لي فو جداد اللي فيهم لا نوفيل سيناتور لومينوز ديال غونو اللي سو فون دو سي، وهاد لي فو دو جور لاد فول لاد باردون غادي يجيو دو سيري سور توت لي فينيسيون ديال لا غونو كليو. دونك هادو غوصو مودو القدام ساهل زعما شي باين مكاينش شي حاجه اللي تبدلت بزاف تقريبا. هادو هما لي فاس اللي كنشوفو في الميغان وفي كليو. في الجنب ما كاينش ان غون شونجمون، ملي كتجي تشوف لا فواتور بالخف كيحسب لك واش اون كليو 4، ولكن الا جينا نشوفوا لي ديتاي كتلقى بلي لا فواتور تبدلات من هاد لتحت. هذا بعدا كان عندنا في هاد لابارتي هادي كانت عندنا واحد اون بارتي اون بلاستيك لاكي، دابا لا تبدلات ولات كتكون اون بوند كرومي، وهنا في الراس كتكون عندنا لوغو ديال كليو منحوت هنا. هاد بدا لي فيتر عندنا اونطوري اون كروم اللي كيجينا غير دون لا فيرسيون انتونس اللي معنا اليوم. وهنايا كتعندنا نورمالمون في كليو 4 اون فيتر في البلاصه هادي، وعاد البواني لا هما يحيدوا هاد لا فيتر هادي وخلاو هاد لا فيتر هادي اغيير تكون كبر من لا فيتر اغيير تاع لا كليو 4. وهنايا بيان سور عندنا البواني ديالنا في البلاصه هادي. لاغيير هو اللي عجبني بزاف، جابني كي بحال كيشبه شويه لاغيير ديال لا غونو سينيك. لا غونو سينيك اللي ما كتخرجش لنا المغرب ما كتبانش لنا في المغرب، ولكن كتشبه بزاف لا غونو سينيك. لاغيير ديالها الصراحه هو اللي عجبني بزاف، جاني عنده اون بيرسوناليتي سا شونج ان بو لا كليو 4. عنده واحد لا بيرسوناليتي زوين سورتو لي فو. الا مشيت للداخل باش نوريكم فوالا لي فو. عندنا دي فو فول لاد هاد لا فواتور هادي تيجيو دو سيري من لا فيرسيون دو باز اللي كيعطيو واحد لا توش زوينه لا فواتور وكيعطيو واحد لا بيرسوناليتي الطوموبيل. هنا كتعندنا في نورمالمون اون بارتي اون نوار لكن تحت، وكاين دابا تحيدات. لا فيرسيون انتونس كتجينا اون باكيت اون كروم هنايا كتشد البلاصه هادي حتى البلاصه هادي. نوريكم فيت في لي فو غادي يجيو دو سيري سور توت لي فيرسيون. هما هادو la signature sous forme d'un C. Pour l'intérieur هو اللي كان فيه لو غران شونجمون، يعني ملي كتجي تشوف الطوموبيل ça n'a rien à voir مع لا كليو 4. الطوموبيل تبدلات 360 دوغري 360 درجه. عندنا دابور هاد لو فولون هذا نحاول نزيد الضوء جو بونس هذا هو الماكسيموم. دونك عندنا هاد لو فولون هذا اللي كنا كنشوفوه كيشبه شويه ديال الدوستر.
الطوموبيله هذه خدات شي عناصر من التوستر دي دي ديكور خداتهم من التوستر بحال هاد لي توش ديال الفولون اون جينيرال. هنا عندنا ان فولون كوير باسكو عندنا لا فيرسيون انتونس. هاد لي توش بيانو اللي عندنا هنا في لا كونسول سنترال ديال الدوستر تا هما شنو في الدوستر. هاد لا كونسول ديال لا كليماتيزاسيون شفنا في الدوستر، بزاف ديال الحوايج. هاد لو لوفي دو فيتاس هو شفنا في الدوستر. لا نوفوتي في كتجي هنايا عندنا في الكونتور دو فيتاس اللي كيجي نيميريك. هاد الكونتور دو فيتاس تيجي غير اون اوبسيون، يعني ماشي في لي فيرسيون الخاويات، كيجي غير في الانتونس واقيلا في جي تي لاين. لو ريست دي فيرسيون عندنا ان كونتور انالوجيك عادي اللي بليغوي. هنايا عندنا عندنا هنايا لو سيستيم ملتي ميديا ايرلينك 2 سموه ايزي لينك، اللي هنايا عندنا في هاد لا فيرسيون انتونس ان ايكران. دونك كيما قلت لكم هنايا عندنا ان ايكران ديال 10 بوس اللي تيجينا في لي فيرسيون انتونس و جي تي لاين و لي فيرسيون اللي عامرات، وتيكون جو بونس يقدر يكون حتى اون اوبسيون في لي فيرسيون العاديات. بون بور لي فيرسيون العاديات بحال زان و لايف تيجينا ان ايكران ديال 7 بوس. بور لي فيرسيون الخاويات كاع لي زونطري د غام عندنا ان بوست ملتي ميديا عادي، ميم با ملتي ميديا، ان بوست سي دي راديو داكشي عادي في ان ايكران دافيشاج وصافي. هنا عندنا لا كليم اوتوماتيك باسكو نو سوم دون اون فيرسيون انتونس عامره سي نورمال. هنا عندنا كاع لي زوبسيون في هاد توش بيانو. عندنا هنايا الاوتو ستار ستوب، عندنا هنايا الملتي سانس، عندنا هنايا الكليونطون ديتريس. بيان سور عندنا كلشي باركينغ اوتوماتيك، يعني البارك اسيست، لي كاميرا د 360 كلشي هنايا. حق لابيتاكل الى ايتي اميليوري بزاف، يعني تحسنوا الجوده ديال الخامات المستخدمه. بحال مثلا هنايا عندنا هاد لا ماتيير دي زوينه، وعندنا هنا واحد دي موتيف زوينين. هنايا لي زايغاتور حطوهم دون مانيير تري انتيليجون بطريقه ذكيه. دارهم انترودوي مع لي زايغاتور ديال الجناب كما كتشوفوا هنايا. ودي فكرتني في لي فولكس فاغن باسات حتى هما دايرين القضيه هادي. الطوموبيل كما قلت لكم الكايته تحسنت بزاف، شوفوا لي بلاستيك موسي اي تو. هنايا عندنا لا بورتيير، عندنا لي بوني اللي بدلوهم، لي فيتر بيان سور. هنا عندنا دو كوير حاطينه هنايا. لا بوطاغون حتى هي كبيره، ياك كبيره بزاف. هنايا عندنا لوفي دو فيتاس زوين، كتحس راسك tu gères bien la voiture، كتكون حاط يديك على لاكودوار كي جايك في لو ميم نيفو، ماشي زعما هاوس بحال هكا، لا جا في لو ميم نيفو مزيان. غير هوايه سكو جو ريبروش الغونو، يعني ملي كتانستالا بحال هكا بور لي جون ليطوال كديرونجا مع هادي كديرونجي شويه، وحتى هادي شويه خارجه، يعني كتحس براسك ساغي مزير في رجليك. اما لو غيست مزيان، الطوموبيله غير نادير، الطوموبيله تبارك الله مزيان. هذا هو دونك كما قلت لكم هنا عندنا الملتي سانس، عندنا 3 تيب دو كوندويت. عندنا الماي سانس، هذا كتغير كيما بغيتي، كتغير هنايا. عندنا المود سبور كما كتشوفوا هنايا، وعندنا المود ايكو. بون هاو المود سبور هو هذا، هو اللي عجبني فيهم الصراحه، ما عرفتش يبان لكم ماشي مزيان. هاو الماي سانس هذا بيرسونيل. المود ايكونوميك عادي كيما الطوموبيل لتحت و لي زانفورماسيون وصافي. دونك هادي غروسو مودو لا غونو كليو من الداخل. لا كليو 5 صراحه احسن بزاف من لا كليو 4 كوتي فينيسيون، كوتي ماتيريو اوتيليزي، كتحس بالخامات المستعمله، كتحس بهم داكشي دو بون كاليتي، يعني لا علاقه بالكليو 4. نسيت ما ننسى، هنا عندنا ان فرام الكتريك كما كتشوفوا، وعندنا هنايا لا كودوار سنترال تقدر تريكليها، ما عرفتش هاهي كتريكل. شوفوا دابا لاغيير ديال لا فواتور كتحل بيان سور من هنايا. فوالا نسون بيان انستالي. هنايا جست مزيان، جو بو ليسي واحد 2 ولا 3 دوا نسون بيان انستالي مزيان، جالسين مزيان. عندنا البلاصه، عندنا هنايا البواني، هنايا لي فيتر الكتريك اريير،
حيت nous sommes dans une version intense. عندنا شنو لا coudoir arrière. هنايا la série elle est en cuir et en tissu en même temps. Le tissu est de bonne qualité. هنا l'Isofix ديال السياج بيبي. هذه grosso modo الكليو 4 كليو 5 باردون من اللور، وحتى لي فيتر كيجيو كبار. هذا هو لافونتاج باش حيدوا ديك لابيت فيتر من اللور وحطوه هنايا في ils ont gagné des spots هنا في هاد لا فيتر ديال اللورانيه. pour le coffre كيتحل بحال هكا. هذا ما عرفتش ما عجبتنيش هاد القضيه هادي، خاصها حتى لتحت وتهز من هنايا. المهم كوفر كبار بارابور لا جينيراسيون بريسيدونت، تدفعو تقريبا واحد 3 لتر. مزيان. غير هاد لو سوي هذا جا طالع بزاف، يعني بغيت تحط شي حاجه مثلا ثقيله بزاف وهذا غيتمحن باش تحطها هنا في الطوموبيل، حيت شوف هنا الغرب كي داير تقريبا عندي حتى لهنا. اوكي دونك هذه الطوموبيل من اللور الكوفر. كما قلت لكم الحاجه اللي عجبتني بزاف في الطوموبيل هو لاغير ديالها، باسكو عندها واحد لا بيرسوناليتي زوينه بزاف وتحس بها امبوزونت. بون بور لا كليو 4 لي موتوريزاسيون اللي غيجيو فيها عندنا دو اسانس، دو موتوريزاسيون اسانس و دو ديزل. بور لي دو اسانس عندنا ان لتر تي سي او ديال 100 شفو essence وعندنا un autre une autre motorisation ديال 1 لتر 3 تي سي او 4 سيلندر ديال 130 شفو. هادو جو بونس با يدخلوا لنا المغرب. بور لي فيرسيون يقدروا يدخلوا لنا المغرب عندنا دو فيرسيون ديزل دي سي 85 شفو ديال غولو معروف، وعندنا ان دي سي ديال 115 شفو اللي غيدخل حتى هو. ولي بري عندك هنايا هانتوما تشوفوا عندنا نوفي رونو كليو ابارتير دو 17800 اورو تقريبا واحد 18 مليون مغربيه، وكاين جو بونس في المغرب غيكون عندنا لي بري قبل من هادو. وبور لو بري دو موديل اكسبوزي هادو شفتو دابا مع لي زوبسيون ماشي كامل كيطيح لك 23870 اورو، يعني تقريبا واحد 25 مليون مغربيه. دونك كنتمنى يكون هذا لو ريفيو هذا سور لا رونو كليو 5 عجبكم وقدرتوا تشوفوا كيف داير لا فواتور. وهذا سي لو بروميير ريفيو بالدارجه المغربيه، وان شاء الله كي توصل للمغرب نحاول نديرو لكم ان ريفيو على حق طريقه في يقدروا ان شاء الله نسوقوا لا فواتور ونديروا لها ان تيست لايف. على بروشين والسلام عليكم.